Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aujourd'hui, on va faire un petit exercice sur le système de deux équations. Donc, l'exercice, maintenant, on considère le système suivant. كنعتبروا النظمة التالية اللي هي 2x moins 3y égale à moins 26. La deuxième équation, x plus 2y égale à 8. Donc la question, chacun des couples suivants est-il solution de ce système؟ هل الأزواج التالية هي حلول لهذه النظمات؟ عندنا الاقتراح اللي عطاونا هو ناقص 13 زيرو، يعني x كيساوي ناقص 13 y كيساوي زيرو. ب x كيساوي ناقص 4 y كيساوي 7. c x كيساوي ناقص 7 على جوج y كيساوي ناقص 7. d x كيساوي 6 y كيساوي ناقص 4. e x كيساوي ناقص 4 و y كيساوي 6. بالنسبة لزوج f عطاونا x كيساوي ناقص 5 على جوج و y كتساوي 7. La correction de l'exercice en commençant par le premier couple. عندك le premier couple x égale à moins 13, y égale à 0. Donc on va substituer x et y dans l'une des équations. عندك اختيار تعوض في وحدة من هادو، اي وحده مثلا تقدر تبدا بها بالاولى، بالمعادله الاولى تعوض فيها، اولا بالمعادله الثانيه. غنعوضوا حنا في المعادله الثانيه لان تري سامبل، ان كالكول تري سامبل. غتخرج لنا هي اكس زائد 2 زيكريك. غنعوضوا اكس بناقص 13 و y بزيرو. دونك هي ناقص 13 زائد 2 فوا 0 يقال موان 13. موان 13 اي ديفيرون دو 8. نعطونا في المعادله بلي x زائد 2 y كتساوي لنا 8. ملي عوضنا x بالقيمه ديالو و y بالقيمه ديالو لقينا بلي هاد لي فالور دو x و y ne vérifions pas la deuxième équation. Donc le couple moins 13 0 n'est pas solution de la deuxième équation, donc n'est pas solution du système. بما ان هاد x و y لي فالور ديالهم ما كيحققوش لينا وحده من هاد المعادلات ديال النظمه، هذا كيعني باللي هما ليس حل للنظمه. يكفي انه ما يحققش وحده من هاد المعادلات كيتسمى بلي هاد لو كوبل ني با سوليوشن دو سو سيستيم. لو دوزيام كوبل اللي هو لو كوبل دي بي سي اكس ايكال موان 4. عندنا في الكوبل بي اكس ايكال موان 4 y ايكال 7. دونك غنعوضو في y و x في لا دوزيام ايكواسيون و في لا بروميير ايكواسيون. عندنا اختيار اننا نعوضو في البروميير ايكواسيون هي الاولى اولا في لا دوزيام ايكواسيون هي الاولى. عندك x زائد 2 y كتساوي لنا ناقص 4 زائد 2 مضروبه في 7 ناقص 4 زائد 14 غتعطينا هي 10. دونك 10 ديفيرون دو 8. 10 كتخالف لينا 8 اللي محطوطه عندنا في السيستيم اللي هي x زائد 2 y كتساوي لنا 8. دونك le couple moins 4 7 n'est pas solution de la deuxième équation. وإلا ما كيحققش لنا وحده من المعادلات ديال السيستيم il n'est pas donc solution du système، يعني ليس حلا للنظمه. si x égale moins 7 sur 2. عندنا في الكوبل سي x عطاوه ناقص 7 على جوج و y ناقص 7. دونك لا ميم شوز غنعوضو في وحده من لي زيكواسيون. في او بي عوضنا في لا دوزيام ايكواسيون، هنا في سي غنعوضو في لا بروميير ايكواسيون اللي هي 2x moins 3y كتساوي لنا جوج مضروبه في x اللي هي ناقص 7 على جوج ناقص 3 مضروبه في y اللي هي ناقص 7. دونك عندك ناقص 7 لاننا جوج مع جوج غيكون اختزال، دونك غتبقى لنا ناقص 7. ناقص 7 ناقص 3 مضروبه في ناقص 7 هي ناقص 21 مع ناقص غترجع لينا زائد 21. دونك ناقص 7 زائد 21 غتعطينا هي 14 و 14 ديفيرون دو موان 26. 14 كتخلف لينا ناقص 26. هذا كيعني بلي هاد الكوبل x ايكال موان 7 sur 2 y ايكال موان 3 ني با سوليوشن دو لا بروميير ايكواسيون.
Donc, si ce couple ne vérifie pas la première équation, il est donc pas solution de système. يعني هي ليس حل لهاد النظمة هادي. يكفي أنه ما يكونش كيحقق لنا وحدة من المعادلات ديال السيستم. دونك لا داعي ملي عرفنا بلي ما كيحققش المعادلة الأولى، ليس هناك ضرورة أننا نعوضو في المعادلة الثانية. Maintenant, on va voir le couple T. Couple T, x égale à 6, y égale à moins 4. Donc, on va substituer x et y dans la deuxième équation. غنعوضو x و y في la deuxième équation اللي هي x زائد جوج y. غتولينا هي 6 زائد جوج مضروبة في ناقص 4. 6 زائد جوج مضروبة في ناقص 4 غتعطينا في المجموع هي ناقص جوج. هي 6 ناقص 8 دونك هي ناقص جوج. ناقص جوج ديفيرون دو 8 كتخالف لينا 8. دونك هاد الكوبل هذا اللي هو 6 ناقص 4 ني با سوليسيون دو لا بروميير ايكواسيون، يعني ما كيفيريفيش لينا يعني ما كيفيريفيش لينا لا دوزيام ايكواسيون، ان هذه دوزيام ايكواسيون. دونك سو كوبل ني با سوليسيون دو لو سيستيم، يعني هاد الكوبل هاد الزوج من اكس و ايغريك ما كيحققش لينا المعادله الثانيه. هذا كيعني بلي هو ليس حل النظمه. او في الحاله ديال او عندنا سي اكس إيكال موان 4 عطاونا إكس إيكال موان 4 إيكغيك إيكال 6. ألوغ غنعوضو إكس و إيكغيك في وحدة من المعادلات. اختارينا في هاد الحالة المعادلة الأولى، ممكن نعوضو حتى في المعادلة الثانية. المعادلة الأولى هي 2 فوا إكس اللي هي ناقص 4 ناقص 3 مضروبة في إيكغيك اللي هي 6. دونك عندك ناقص 8 ناقص 18 كتساوي لينا ناقص 26. هذه في لا بروميير ايكواسيون، يعني هاد الزوج هذا كيحقق لنا المعادله الاولى. في حاله ما كيحقق المعادله الاولى كنعاود اننا نعوضو في المعادله الثانيه. يعني الا كان داك الكوبل كيحقق لنا المعادله الاولى ضروري اننا نعوضو في المعادله الثانيه، لان البروميير ايكواسيون تفيريفيات لينا عطاونا ناقص 26. دونك هاد الكوبل هذا هو سوليسيون لهاد ليكواسيون لا بروميير ايكواسيون. maintenant on va voir la deuxième équation، يعني خصنا نعوضو عاوتاني في المعادله الثانيه. في المعادله الثانيه عندك x زائد جوج y كتساوي ناقص 4 زائد جوج مضروبه في 6. ناقص 4 هي ناقص 12 ناقص 4 هي ناقص 4 زائد 12 دونك كتساوي لينا 8. وفي هذه الحاله هذه هاد الكوبل ناقص 4 6 كيحقق لنا المعادله الاولى وكيحقق لنا المعادله الثانيه. دونك لو كوبل موان 4 6 ني با اي سوليسيون دو ليكواسيون، يعني هاد الكوبل هذا موان 4 6 هو حل لهاد النظمه هذه، لانه حل لي جوج ايكواسيون اللي كيتكون منهم النظمه. دونك هو حل النظمه. في حالة ما كنعوضو وكنلقاو بلي لا بروميير ايكواسيون تفيريفيات لينا، يعني كندوزو لا دوزيام ايكواسيون. خصنا نعوضو اوبليغاتوارمون في لا دوزيام ايكواسيون اننا نتحققوا واش هذاك لو كوبل كيفيريفي لينا لا دوزيام ايكواسيون. في حالة ما جربنا في وحده من هاد لي زيكواسيون ولقينا بلي داك العدد داك الكوبل ما كيحققش لينا وحده من دوك ليكواسيون، دونك كان من الاول كنقولوا بلي هذاك لو كوبل ني با solution de l'équation. Donc c'est pas solution de l'équation, ça veut dire n'est pas solution du système. الا ما كيحققش لينا المعادله هذا كيعني بلي هو ليس حل النظمه. On va voir le dernier couple 6-5/2 i7. عطونا في f x كتساوي ناقص 5 على 2 و y كتساوي لنا 7. الوغ غنعوضو في وحده من لي زيكواسيون سواء لا بروميير ايكواسيون او لا دوزيام ايكواسيون لي ميم، ما كانش اختلاف بيناتهم. ممكن نعوض في المعادله الاولى او في المعادله الثانيه. هنا اختارينا نعوضو في المعادله الثانيه. عندك x زائد 2 y كتساوي لنا ناقص 5 على 2 زائد 2 مضروبه في 7 ناقص 5 على 2 زائد
28 على 7 من بعد توحيد المقام كنحصلوا على 23 على 2. دونك المجموع ديالهم كيساوي 23 على 2 و 23 على 2 اللي هي 11.5 ديفيرون دو 8 يعني كتختلف لينا على 8 اللي عطاونا في المعادله. دونك لو كوبل moins 5 sur 2 y اللي هو 7 n'est pas solution de la deuxième équation يعني ما كيحققش لينا لا دوزيام ايكواسيون. هذاك يعني بلي لا كونكلوزيون اللي خصنا نستنتجو من هذا بلي ني با دونك سوليسيون دو سيستيم. سي ان دي كوبل عطاونا واحد الكوبل وقال لنا تحققوا واش هو حل هاد النظمه هذه، كنعوضوا في وحده من المعادلات. اول حاجه كنعوضوا في وحده من هاد المعادلات. سي le couple X, Y vérifie l'une des équations, donc كندوزو la deuxième équation. نشوفو واش غيفيريفي لنا la deuxième équation. Il a vérifié la deuxième équation, donc c'est une solution de l'équation. ما تفيريفياتش لنا l'équation, donc n'est pas solution de l'équation. Mais si في الاول عوضنا في واحد المعادله من المعادلات ديال لو سيستيم ولقيناه باللي ما كيفيريفيش لينا ليكواسيون، يعني ليس حل هذيك المعادله. من الاول كنقول باللي هاد ليكواسيون هاد لو كوبل ني با سوليوشن دو سيستيم.